الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تضلنا بعدها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم إن هذه في
ذمتك وحبل جوارك. اللهم إن هذه في ذمتك وحبل جوارك، فقها فتنة القبر وعذاب النار. أنت أهل الوفاء والحق، لا إله إلا أنت، فاغفر لها وارحمها، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت أعلم بسرها وعلانيتها، إن كانت زاكية فزكها، وإن كانت مخطئة فتجاوز عن سيئاتها. جئنا شفعاء فاغفر لها وارحمها، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إن هذه أمتك بنت عبدك بنت أمتك، كانت تشهد أن لا إله إلا أنت، وأن محمدًا عبدك ورسولك، تخلت عن الدنيا وصارت فقيرة إلى رحماتك. اللهم أنزل عليها من رحماتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لها وارحمها، واخلفها في عقبها في الغابرين. اللهم ارفع درجتها في المهديين، واخلفها في عقبها في الغابرين، واغفر لنا ولها يا رب العالمين. اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم نور لها في قبرها ووسع لها فيه. اللهم ألبسها لباس الجنة، وأفرش لها فراش الجنة، وافتح لها بابا إلى الجنة، واجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم أعذها من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم يسر حسابها، ويمن كتابها، ويمن كتابها، وأعذها من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم أدخلها الجنة، اللهم أدخلها الجنة. يا حنان يا منان، من عليها بالعتق من نيرانك، وبالعفو وغفرانك. اللهم ثبتها بالقول الثابت، ويسر حسابها، ويمن كتابها، والبسها لباس الجنة، وافرش لها فراش الجنة، وافتح لها بابا إلى الجنة، واحشرها في زمرة الأنبياء والصديقين والصالحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. الله أكبر. اللهم اغفر لها، اللهم ارحمها.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.